شقولكم اليوم نودكم فكرة سهلة مهلة، cake salé بنينة وخفيفة تعمل الكيف، وخاصة تجيكم طرية وعالية. وكان صغيراتكم ما تاكلش الخضرة تنجموا طيبوها بالطريقة هذه. تاخذوا شوية معدنوس وبصل مقصوصين جويدين، كعبة سفناري عملتها râpée، زيدوا اي نوع فروماج عندكم مع الزيتون، انا حطيت fromage à tartiner وشوية موتزاريلا. التن تنجموا تعوضوه بالدجاج، ونحطوا الزيت والفرينه تكون مغربله و sachet خميره نتاع كاتو وكاس نتاع حليب. كل شيء مكتوب تحت الفيديو بالتفصيل المقادير. نخلطوا الكل مع بعضه ونزيدوا 3 كعبات نتاع عظم، نفوحوا شيشة ملح وفلفل اكحل، شوية كركم وكليل وزعتر يفوحها بالباهي. نخلطوا الكل مع بعضه. خذوا اي moule عندكم يكون موجود في الدار، دهنتوا بالزيت. ال mélange لازم ما يكونش عاقد برشا ومجاري. نزينوه من فوق بشوية زيتون وفلفل بر العبيد. ال four سخنته بالمسبق على 200 درجه ونخليها تطيب في عقلها. واول ما خرجت تشوفوا لونها محلاه doré تعمل الكيف عاليه. ماذا بيكم تخليوها تبرد من بعد تنحيوها من ال moule وتقصوها باش تجيكم قصة نظيفة ومرتوبه. انا هوني راني قصيتها وهي سخونة على خاطرني نصور لكم في الفيديو. سجلوها عندكم اكيد باش تجربوها. والعينين.